لنا أبواب الرزق. اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.